الفيديو هذا غادي ندير اسئلة ديال لو خيروك، خريطة ارض الحرف، وغادي نشوف هاد الاسئلة وغادي نجاوب عليهم بكل صراحه. ما كاينش لا هكا لا هكا، غنجاوب بكل صراحة وغنختار الخيار اللي مناسب ليا. قبل ما نبداو هاد الفيديو ما تنساوش ديروا like، subscribe. بلا ما نطول لكم في المقدمة بزاف، let's get started. حاليا الخوت حنا في خريطة ارض الحرف ديال لو خيروك. كما كتشوفوا الدراري، هنا عندنا بزاف ديال الخيارات. كاين فقره ديال الحيوانات، كاين فقره ديال الاسئلة الصعبه، كاين فقره ديال المأكولات، كاين فقره ديال الرياضه، كاين فقره ديال الانمي، وكاين فقره ديال المشروبات الساخنه. اول حاجة غادي نبداو بها هي بطبيعة الحال غادي نبداو سيدي، نبداو بهذه فقره الحيوانات وغنبقاو غاديين بفقره بفقره الدراري. المهم الدراري، على بركة الله، أول سؤال: لو خيروك كلب ولا قطة؟ غادي نمشي مع الكلب. لو خيروك فار ولا عصفور؟ بطبيعة الحال عصفور أحسن. لو خيروك بقرة ولا خروف؟ خروف، بكل صراحة، بكل صراحة خروف. لو خيروك حصان ولا حمار؟ حمار يا أخي، حمار حمار حمار. لو خيروك بطة ولا دجاجة؟ دجاجة. لو خيروك خنزير ولا دب؟ دب. لو خيروك جمل ولا غزال؟ غزال. لو خيروك ثعبان ولا أسد؟ طبيعة الحال أسد. لو خيروك فيل ولا قرد؟ راح اختار قرد طبيعة الحال. وانتهت الاسئلة ديال فقره الحيوانات. دابا غنمشيو الاسئلة الصعبه، يلا بسم الله. اول سؤال: لو خيروك تنام في بيت مسكون ولا تضرب ابوك كف؟ اسمح لي الوالد، ضحكي نضحك والله ضحكي. لو خيروك تبقى في السجن ولا تبقى في غيبوبه؟ اخي، غيبوبة احسن. لو خيروك تنام وسط المحيط ولا تنام وسط القبور؟ تنام وسط المحيط احسن. لو خيروك تنام مع 100 فار ولا تنام مع اسد؟ اسد يا اخي، اسد اسد اسد. لو خيروك تحضر عرس حبيبتك، حبيبتك مش حبيبك، okay، ماشي مشكل. لو خيروك 1,000,000 دولار ولا ام؟ الام لا تعوض يا اخي، والله لا تعوض. لو خيروك تعيش في بيت مسكون ولا تحلق اصلع؟ طبعا الحال غادي نصلع. لو خيروك تقتل شخص ولا تاكل صرصور؟ اختار الصراصير صاحبي. لو خيروك تكون اشهر يوتيوبر ولا اشهر لاعب؟ خويا، اشهر يوتيوبر. انتهت الفقرة ديال الاسئلة الصعبه. معايا واحد هنايا. غادي نمشيو للفقرة ديال المأكولات. وخيروك برجر ولا بيتزا؟ برجر. لو خيروك بطاطس ولا نودلز؟ بطاطس بطبيعة الحال. لو خيروك شيتوس ولا ليز؟ ما عرفتهمش هادو بجوج، ولكن نختار شيتوس، جيتوس ولا شيتوس. لو خيروك كنتاكي ولا ماكدونالدز؟ ماكدونالدز يا اخي. لو خيروك بين هذه المصيبات الخريطة بين سعودي. لو خيروك بسكويت ولا دونات؟ بسكويت يا اخي، شبغينا بالدونات. لو خيروك كيك ولا شوكولاته؟ نختار اخويا الشوكولاته. لو خيروك لحم ولا دجاج؟ بطبيعة الحال الدجاج. لو خيروك خنزير ولا صرصور؟ خويا، ناكل الصرصور احسن من خنزير. لو خيروك شطه ولا الليمون؟ ليمون. وندوزو الاسئلة ديال الرياضه، let's go. اول سؤال: لو خيروك مانشستر سيتي ولا ليفربول؟ غنختار مانشستر سيتي. النصر السعودي، الاهلي المصري؟ الاهلي المصري. المهم مصر داروا معانا البلانات، غنختار النصر السعودي. لو خيروك بايرن ميونخ ولا باريس سان جيرمان؟ بايرن ميونخ. الوداد المغربي، الرجاء اخويا، من وداد. لو خيروك ارسنال ولا مانشستر يونايتد؟ مانشستر يونايتد. لو خيروك الترجي التونسي ولا الفيصلي الاردني؟ خويا، الترجي التونسي. لو خيروك الاهلي المصري ولا الزمالك المصري؟ خويا، اش نقول لك، نختار الاهلي. لو خيروك برشلونة، ريال مدريد بطبيعة الحال. ليفربول، ارسنال، نختار ارسنال. انتهينا من الفقرة ديال الرياضه، غادي ندوزو للفقرة ديال الانمي. اول سؤال: لو خيروك ناروتو ولا هجوم العمالقه؟ غادي نختار اخويا ناروتو. لو خيروك بليتش ولا كيمياء الحب؟ ما عارفش انا هادي اصلا شناهي، ما عرفتش هاد الانمي ديالاش، ولكن غنختار بليتش. لو خيروك بوكيمون ولا كونان؟ نختار كونان. لو خيروك هايكو ولا اوفرلورد؟ نختار هايكو. خيروك One Piece ولا Dragon Ball؟ نختار اخويا One Piece. نشوف خونا اش يختار، اش باغي يختار. يلا اختار خلاص شي حاجه، اختار خلاص شي حاجه. حايل عليا. سوزوكا ولا كلاند؟ ما عارفين بجوج، راني غنختار سوزوكا. خيروك قلقامش ولا اجين؟ ما عرفتهم هادو بجوج، ما عارفهمش. Demon Slayer ولا يوغيو؟ يوغيو. ابطال ال digital ولا Death Note؟ ابطال ال digital. وانتهت الاسئلة ديال الانمي، وغادو ندوزو الاسئلة ديال المشروبات الساخنه. Let's go. لو خيروك الشاي ولا النعناع؟ الشاي اخي، الشاي، الشاي يا اخي. لو خيروك coffee mix ولا قهوه؟ نختار اخويا القهوه. لو خيروك القرفه ولا السحلب؟ نختار القرفه. نيسكافي كاكاو؟ نختار الكاكاو. لو خيروك ينسون ولا كركديه ولا ماشي شي يا صاحبي، نختار هاد التخربيق هذا. لو خيروك الشاي الاخضر ولا الحلبه؟ نختار اخويا الحلبه، الحلبة مزيانه المصران. لو خيروك الشاي بالحليب ولا نسكافيه بالحليب؟ الشاي بالحليب. لو خيروك الزنجبيل ولا الحمص الشامي ولا بعض التخربيقات؟ اختار الزنجبيل. لو خيروك النسكافيه ولا القهوه؟ نختار اخويا النسكافيه. والى هنا كتنتهي الاسئلة ديالنا والاسئلة لو خيروك. نتمنى يعجبكم الفيديو، تنساوش ديروا like و subscribe، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. Peace.